السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم ديتكم معايا جولة في مدينة جديدة عند محل يبيع الفاليزات كما تشوفوا معايا، اللي كبار قدنا وتاني بنياتكم ولا وليداتكم تبغوا تقلشوهم. ايضا كاين les sorties de bain، مقامه تاع الحمام حاشاكم، صبابط، les pochettes. فيديو متنوع على حسب المحل ما شاء الله. هذا الفيديو طلبته مني مشتركة هذه مده من اللي حطيته وبغات تروح عنده تشري وما عرفتش الطريق عليها، عاود صورتها لكم اليوم. ان شاء الله بك تكون تفرج في ال vlog تاع اليوم حبيباتي. بالنسبة هذا المحل اللي راه جاي في مدينة جديدة، trousseau de mariée 31. شوفوا خواتاتي، شوفوا مع ال rond-point تاع Place Rousse تطلعوا تلقوا bijouterie زكي اللي صورت لكم عندها هاد الايامات، غير معاه هو الدورو تلقوا طريق تاع ال bijouterie، هذوك الدورو معاها تمشوا معاها غير نيشان. الدورة الثالثة تلقوا هذا ال restaurant مع حاج مهدي معاه والدورو خواتاتي، وتطلعوا غير نيشان باش تروحوا للمحل. يلا بسم الله. هادي تطلعوا غير من نيشان تلقوا ال bijouterie، هذا déjà صورت لكم مرة عنده، واش تطلعوا غير منه. كاين هادو ثاني مش عارفه اللي يبيعوهم ولا يكروهم هادو البنات، ولا الكريه ماما باش نسقسي. bon البنات دخلت وسقسيتها، قالت كاين للبيع وكاين للكريه، وثاني عندها les robes soirée داخل. يلا تمشوا معايا. شايفين هذا، واللي ما عرفتش كاع وما فهمتنيش غادي نعاود نوري لكم الطريق من جهة الجامع الشريفيه. حبيباتي فرجه ممتعة، احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. شوفوا البنات هما لا طوابل منا، نتوما تتمشوا مع الجامع الشريفيه، لا ما عرفتوش كاع تتمشوا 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 غادي الدورة الثالثة. قلت لي اخي الثالثة à droite صاي خواتاتي، en face قهوة عواد، جيكم قهوة عواد منا. bon كاين هنايا ثاني واحد حاط البلايز، وهنايا الفاليزات. غادي نبداو بالفاليزات اللي طلبت مني مشتركة على الفاليزات. الفاليزات كاين هادو منا بالوحدة 300,000، هذه الوحدة 300,000، هادو منا كاع منا 300. وكاين les poches silicone qualité شابه، هادو منا 350 ثاني الحبة، حبه 350. هذه ثاني متوسطه جاية فاليزه ماشي صح، والمتوسطة دي 400 450 صح. هادو عاد كي qualité تاعهم هاي qualité، ال qualité تاعهم هاي qualité. شوفوا البنات معايا، ها هي كيما نقولوا حنا هذوك اللي يطواو نيشان، ما تضربيهم ضربه كيما غادي تقيسهم لكم في ال voyage ولا كاع ما تخافوش منهم. كاين هادو منا بالسير، كاين ثاني هادو منا 350. سمحوا لي الا دوختكم، منا 350، هادو 350، هادو تاع بلاستيك، هادو matière plastique normal، تاع الاخرى خير، الاخرى تاع سيليكون، الاخرى خير البنات صراحة. هذا شكون؟ هادو تاع سيليكون ما شاء الله. ولا تبغي بال serré، ها هما بال serré تاعهم، كاين بال serré البنات اللي تبغي. كاين هادو منا 1,200,000، 1,200,000، 1,200,000 واه بال coffre 203 البنات مع بعض، بال coffre 1,300,000. صحيح، فيها في ال noir، فيها في البيج، فيها في ال blanc cassé، فيها في ال gris souris، فيها في ال bleu، فيها في ال bleu، فيها في ال rose، فيها في ال vert ما شاء الله، فيها 10 تاع les couleurs، فيها تاع كابوتشينو، فيها الروج. كاين هاد la série منا 5 مليون، هادي 5 مليون promotion مليحة. كاين هادو منا 1,900,000، هادي ثاني 5 مليون، هادو 1,900,000. هادو على هادي غير مي فيها براتي مزوقه. قالك زوقت بها. هادي منا كاين كيما هكا 1,500,000، 1,450,000 معليش. اي 1,450,000 تهلا اللي فيهم كيلو كيجي مشكل الله يحفظك. وكاين هادو منا اللي تبغيها مزوقه براتي 1,550,000، 1,550,000. كاين تاع الجلد هادو منا 2 ملايين، وفيهم مساعدة كيجيو مصر 2 ملايين كاع هادو، واه كاع هادو. ايا نزيدوها كابا مليحة، ومعاها كابا ثاني، نزيدوها كابا كيما هكا العلامة. كاين هادو ثاني منا كيما هذيك اللي وريتهم لك برا تاع 450. واخويا هادو منا يديروا 1,100,000، 1,100,000 الوحدة ولا 1,100,000 في ثلاثة، في ثلاثة مع بعض. هادو تالي يتلوطوا ما يتهرسوش. كاين في الباج، كاين في ال gris، كاين في ال noir، كاين في ال rose، كاين في الروج. انت ما تبينش وجهك اخي. كاين لا صعيب. كاين لا، وكاين هادو منا Fly Together la série 1,400,000، ثلاثة مع بعض 1,400,000، 1,400,000 Fly Together. هذه حاجة شابه، الحمد لله كاع حاجة شابه. الحمد لله. كاين ثاني هادو ثاني. او هادو شابين. هادي منا 1 مليون 400. هادي شابه. فيها ثلاثة فاليزات، 3 valises. كاين ثاني هادي حداها في ال rose. نفس السعر ثاني 1 مليون 400. 1 مليون 400. وكاين هادي مورانو، حاجة شابه، حاجة تاع ماركة تاع les voyages، دير 2 ملايين و300. ثاني série. voilà série حاجة شابه. كاين ثاني ثلاثة مع بعض 1 مليون 900. 1 مليون 900. وهادو تاع cuir ثاني شابين. هادو 2 ملايين كيما شابين هادو. هادو برادا حاجة شابه. qualité تاعها تكون كيما هنا. شوفوا البنات شابين هادو تاع cuir. نعم اخي. واه justement نروحو عندهم ثاني منا البنات. شوفوا معايا كاين منا محل تاع فاليزات، وهنايا عاود تلقوا فاليزات. صافي تدخلوا تلقوا مقامات تاع الحمام وكاع. بسم الله. يلا نبدو هنايا تاع الصغار. تاع الصغار ها كاين هادي la taille صغيرة كاع. واه دير 400. كاين هادي la taille كبيرة عليها 500. la taille هادي كبيرة عليها 550. la taille كبيرة تاع 600. ال qualité تاعهم هاي qualité تاعهم. qualité ما تهرش كاع. silicone qualité. وكاين les sorties. Les sorties با bon نديرو شوية les sorties با اخي. معليش les sorties با كيما هكا 550 حاجة simple. كاين اللي تبغي بالبلغه يدير 620. هذا 620 بيه بالبلغه. واه بيه بالبلغه. كاين كيما هكا 740. هذا 740. هذا جاي chargé بالقرمون. راني نشوف فيه. كاين كيما هكا 520. هذه حاجة تاع دار، هذا تاع كل يوم. وهذه ما فيش سربيته معاه لا. هذا اللي يجي بالقرمون. واه لا راكي تشوفي ال tissu حاجة شابه. كاين هادو منا les sacs. كاين تاع 100، كاين تاع 220، كاين 280، كاين كاع les prix. صح كيما هذا شحال اخي؟ كيما هذا 280. 280. وهذا؟ هادو منا 280، كاين هادو منا 100، كاين هادو منا 220 كيما هذا. كاين les sorties تبع تاع الرجال. واه كاين تاع 450، كاين تاع 550. صح على حسب. لا كاين منا في شاكير والمقام اللي تبغيهم assorti. تبغي حاجة assortie هاي كيما هادي assortie كامل شحال؟ كيما هكا 2 مليون 200 نعطوك صوالح شابين. تبغي تنقصي تنقص لك السومه. كاين تبغي تقلع قفة، كاين تبغي تقلع تروسه، كاين تبغي تدي غير bandeau، كاين تبغي تدي bandeau simple، على حسب الصوالح تنقص لها. Bien sûr هادو تدي صوالح اللي تسحقهم الوحدة واش تبغي. Bien sûr برية برية. ايوا برية البرية تاع المقام. يلا البنات فيها les couleurs ثاني شابين، فيها les couleurs شابين ما شاء الله. فيها ثاني في ال rose، فيها كابوتشينو غدوه نعلقها خاطر هذا وين بعثوا حنا. صح اخويا نروحو صبابط حاشاك. 150 هادو كاع 150 كاع 100. La pointure شحال كاينه؟ كاين كل وحده واش فيها les pointures. صح 40 42 40 هادو ما كاينش. صح ها هي هادو تاع الترك، ها هي made in تركيا تاع الترك. Promotion داير قاولنا الزاج ما يكون الضو ما يكون fort البنات هكا يدير لي في التصويره دار يدير لي كيما هكا. صراحة ما شاء الله وحده طلبتني عليك قالت لي ما عرفتش exact وين. هاي دوك نعطيك carte visite. زيد عطينا carte visite on sait jamais عيطوا له تعيطوا له الشيرات ما عرفتوش. شوفوا البنات عند bijouterie، نعاود نقول لكم عند bijouterie مامو زكريا اللي عند Place Roux وتجو طالعين صحيت تدخلوا مع هذاك ال bijouterie تمشوا تفوتوا على page فيسبوك كاين la page تيك توك كاين كلشي.